بصوا يا جماعه، ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ازاي يا اخي؟ مش انسان، مش انسان، مش انسان، مش انسان، نمشي. واحنا عفريت يا اما احنا بيتهيأ لنا. بيتهيأ لي انا شايف الواحد شايفه. انا مش قادر. انا قلت لك يا عم، قلت لك لا مش مصدق، قلت لك في حوار هنا بيحصل على الطريق ده وكذا حد اشتكى منه، مش عارف انتوا جيتوا هنا ازاي. بقول لك ايه، لا من هنا ولا من هنا. واحده ايه؟ نعدي نستغلها ونمشي. مرويه مش مرويه مش اقسم بالله ما انا مروح. هتعمل ايه يعني؟ يا عم انا رايح مكان نفس المكان اللي احنا رايحين فيه. يا احمد تعالى يا احمد. حوار تحدي مع نفسك يعني يا احمد. ايه ده على ايه؟ يا احمد تعالى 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 يا احمد. يا احمد يا ابني تعالى ارجع. يا عم مفيش حاجه اصلا بتهيأ لنا، اقسم بالله كل ده بيتهيأ لنا. يا عم ما تيجي يا اسطى، يا اسطى مفيش معقول نفس المكان اهو مش موجود فيه. يا عم تعالى يا عم، تعالى بس خلاص. زي ما كان بنعمل ايه يا عم؟ ما تخاطرش ما تخاطرش يا اسطى، ما تخاطرش. هو انا مش بناديلك يا ابني؟ ما تخاطرش والله في حاجه خبطت فوق دلوقتي. طب انت ايه هتاريخ عايش في المرعب ده؟ ما تيجي نعدي من هنا يا عم ونمشي. طلع من هنا، ما نمشي من هنا. خلاص على ايه ده؟ ما تخاطرش يا اخي، ما تخاطرش يا احمد. تعالى نمشي يا ابني مش هيوقف هنا. تعالى نمشي. انت عايز موجود اهو. انت بتدور عليه؟ بتدور عليه؟ ليه؟ بينك وبينه ايه يا ابني؟ اضربه. احنا مش معانا حاجه. هنضربه بايه؟ عارف هو ده اصلا؟ هنضربه بايه؟ ده ماشي كان بيترعى يا حبيبي. سيب. هنضربه بايه يا احمد؟ بالتليفون؟ جاي هنا الساعه كام؟ بالليل وبيصور وحاجه طلعت له. انت بتعمل ايه يا احمد؟ ضهر في الارض انت تلاقي. مش وقت تصوير يا احمد. بتعمل ايه؟ ما تصورش يا عم، مش ده المكان اللي كنا واقف فيه. هو ده المكان اصلا جنب الشجره يا عم روح والله دلوقتي. براحتك. ايه ده؟ دم ده على الشجر الاحمر ده. استنى بس في خطوه يا جدعان. احنا كده الحاجه احنا متحضرين. بينا نمشي وبعد كده يا عم بعد كده بالنهار ندور على الحاجه اللي ظاهره دي. بينا نمشي. هتمشي تروح من حواليك. هنروح. عدي من اهو. عدي وايش ضمنك ما بيطلعلكش من هنا اهو. يا عم مش هيطلع من هنا. ادام هو على الطريق مش هيطلع من هنا. قول لي على الطريق عليها واحنا. انت عايز تعمل ايه بقى؟ هتقعد الابات هنا لحد ما النهار يطلع؟ ابقى فاهم. يبقى قلنا مش ورايا ليه؟ مش عارف. حد عمل له حاجه؟ بص هنا، هات الكاميرا هنا كده، دور هنا. تعال نمشي من الارض يا احمد. تعال نمشي من الارض. انت هعدي منها. امشي بس من اهو. الطريق ده مش انزل. مش هيطلعنا على هنا. انا اخر واحد فيكم بس اطلع. ومرويه كمان. مرويه ايه؟ مرويه ايه؟ هيموت. انت شفت عامل ازاي؟ ده بيجري ورانا. هنقول فيها انت اهبل. مش قادر. هو فكره ايه؟ يا اسطى ايه ده؟ ايه ده؟ يا اسطى انا لقيتها هناك عند الشجر. ما قلتش ليه؟ انا خدتها معايا قلت ما فتحتها طيب؟ لا. طيب ما هتدور على ده ولا حد كان بيذاكر تحت الشجره ورماها. افتح افتح. ايه ده؟ بقول لك شيلها سيبني لك. النجم الخماسي. خلاص سيبها. طب الصوره ايه ده؟ دم حد؟ النجم الخماسي. لحظه انا مش شايف حاجه منها. انت لما قلت هناك في دم يعني. انت بتجيبها ليه يا محمود؟ شفتها بس فيها حاجه فيها دم، قلت اخدها معايا بس. بتجيبها ليه يا محمود؟ يا ابني مش انت قلت في دم؟ دي نجمة الشيطان يا محمود. النجمة الخماسية بتاع الشيطان. بس انت جبتها؟ تعرفها؟ لا طب استنى. ايوه. معرفش حاجه عنها. اصبر معرفش حاجه عنها. انا رجعت اول ما وصلنا هناك طب ثانيه. جنة لاحظين احنا كنا بنيجي نروح كان بيقفنا ويصدنا. احنا لما رحنا وانت مسكتها وما قلتش لقينا في ظهرنا. تاخد حاجه منه كده. انت خدت حاجه منه. هعمل ايه؟ انا مش فاهم. بص انا مش شايف ومش عارفين نفهم. فانا احرقها. افرض دلوقتي وبعد تحرق افرض دلوقتي انت رميتها ومشينا وحرقناها.
واللي فيها خلاص مسك محمود. تعال رجع تعال رجعها له. رجع مكان. تعال رجع مكان. ايش ضمانك اللي هو ما يأذكش؟ ايه رجعها مكانه؟ ايش ضمانك انت عارف تمشي اصلا في الارض عشان ترجعها مكانه؟ ايه ده؟ لا بقول لك يا جدعان الشغل الرابع ده مش هينفع. يا عم انا راجل بيسيبها يا تقعد ساكت. راجل بيسيبها من بعضها. طب ايه كل ده مش حاجه. بس خد يا محمود. والله ما حاسس بايديا. طب انا مش حاسس بايديا. هات كده ارميها. لا ارميها ايه انت حمار؟ ارميها مش انا جبتها بقول لك ارميها. حاسب عليا راح فين عليا؟ بس حاجتك اللي انت عايزها يا بس ارجع بقى. هي لحمه. خدها صح اكيد خدها. ايه يا احمد؟ ايه؟ وانت مش انتوا سبتوني ليه؟ سيبناك فين انت رحت فين؟ كنت جنبي. انت كنت واقف مع علاء رحت فين؟ كنت معايا يا حبيبي. وحد كلمك؟ بصي كده ليه شفت حاجه؟ انا اتشديت يا ابني انت كنت مع علاء ورا علاء ازاي؟ انت كنت ورا علاء ازاي؟ انت كنت ورا علاء يالا. رجلي تقلت من انا قلت لك 100 مره خليكوا قدامي. خد حاجته؟ انت رجعت ورا علاء صح؟ تمام انا رجعت ورا. انا تيجي نمشي بقى كده احنا مطمنين. يلا قوم بقى معايا كده قوم يا عم قوم. بقى هنيجي نمشي يلا. هنمشي ليه يا علاء؟ هنمشي من اي حته يا محمود. بقول لك ايه واحنا هنجري 1 2 3 4 هنجري. قلت لك ما تجريش وخبي يعني ايه امشي من اهو براحتنا. طب خش عليه هتجري. انت جيبك تاني؟ كانت في جيبي تقريبا. تاني؟ ازاي ده انا راميها هناك. انا قلت لكم الحوار ده مش ما حدش يفتح ورقه نمشي بعدين. وانا فاهم حاجه من ورقه. افتحهاش قلت انه عاوز الورقه. طب استنى يا حبيبي انت رميتها؟ والله رميتها. ولا خليتها معاك؟ والله رميتها. خليتها معايا ما وقعتش مني اصلا. رجعت لجيب محمود ازاي؟ انت نفضت نفسك خليها في جيبي مش خليها في جيبي. خلاص خليها في جبال نروح من ارميها يا شيخ والله. ما رميتها يا حبيبي يا قلبي. بقول لكم ايه انتوا جبن ولا دي شعوذه. ايه يا حبيبي قلبي قلت لك نمشي من اهو ونروح. 4 وهو 1. هتخش عليه؟ في ايه؟ تعرف امكانياته؟ تعرف هيعمل فيك ايه؟ شخص عادي هتعرف تتعامل معاه؟ ايه ما انت بتجري بقالك ساعه منه. ازاي يعني؟ ما حد كان بيخوفك. بيخوفني؟ جرب تخش في وشه. تعال روح له يا اسطى تعال. بس يا عم تعال اسمع كلام علاء ونمشي من الارض يا احمد. مش عارف لا براحته. انا معاه اهو ما اشوف اخرتها. احمد شفت شكله عامل ازاي يا احمد؟ دي شعوذه يا احمد ابعد. دي شعوذه يا احمد ابعد يا احمد ابعد. دي شعوذه بقول لك. قرب مني تعالى قرب مني. لا بقول لك ايه؟ انا بس ارجع. ما تعرفش ايه ارجع. اللي فيه. ارجع اهو بيرجع اهو عشان قرب ما يرجع اهو ابعد يا احمد هيشدك يا قوم احمد. يلا ده طول. ايه يا اسطى؟ لا يا جدعان ما تخليش الحماس ياخدك عشان هو ممكن يزعلك. وش والله تبقى انت فاهم. انت قربت منه قوي يا احمد. ابعد ما تقربش منه يا احمد. واقف باين عنك في الكاميرا. برضه اهو ما الناس شايفه. ماشي خد يا ايه ده راح فين يا احمد؟ راح فين؟ راح فين يا احمد؟ اختفى ولا؟ روح اجري. كان في ظهري تهيؤات اما جيت امسكه ما كانش موجود قدامي. تهيؤات المكان ده فيه حاجه. انت ماشي جنب ترعه والساعه 11 بالليل عايز ايه؟ اجري يا محمود. هيجيب لك ايه؟ انا جسمي فك. تهيؤات بص ايا كان اللي هيظهر لكم امشوا مفيش حد هيأذيكم. تهيؤات والورقه دي ايه يا احمد؟ 4 دي شعوذه يا احمد وابعد يا احمد. ماشي بتظهر وتختفي مش بتاعتنا مش ملموسه. مش فلوسه. متهيألي انا مش قادر يا احمد. ولا انا
تعالى. انا مش هروح. بيقول لك مش هيروح. ايه؟ بيقول لك مش هيروح. ما اعرفش. انت عايز تعمل ايه يعني؟ ما اعرفش. انت عايز هو انت مغامر؟ برضه. هتعمل قصه؟ ما اعرفش انا مش فاهم يعني هتعمل قصه ايه اللي انت عايز تعملها؟ يا غالي انت تكرم يا احمد فيها شعوذه. يلا ماشي عليك. هي عايز تعرفها، تعال نروح البيت وندرس عنها ونظبط دنيتنا وزي الفل. نفسي تسمع كلامي مره. لازم يمشي. اللي عايز يمشي ايه؟ لازم يمشي. يلا على يلا على يلا على يلا على ايه يا عم؟ يا اخويا على ايه يا عم؟ بقول له مش قادر يرمي الورقه. يا ابني سيب اللي في ايدك ده كده ويلا. بص هقول لك حاجه، انا هكشف لك المكان. بص فطيرة تعالى إيه؟ كده، تعالى كده اكشف معايا المكان ده كده. بص تعالى هنا، تعالى من هنا. والله العظيم لو قطعنا كده. فين محمود؟ يلا محمود يلا يا احمد. بص كده يا احمد، يا احمد الطريق هنا فاضي يا احمد. بص بص كده الطريق هنا فاضي. احمد يا احمد احمد قدامك قدامك.